يعني ما شاء الله ما شاء الله. وصباحكم مبروك. قنطرة واد درعة، وتحية كبيرة كاع لكل المتتبعين الاوفياء اللي معنا. ودائما تنقول راه كلشي قريب عند الله، ولا تقنطوا من رحمه الله. يعني ما شاء الله. ونعتذر الاخوان عن هاد الغيبة، وتحية كبيرة الاخوان. بارطاجيو هذا الخير، حنا في قنطرة واد درعا. يعني ما شاء الله خيرة بلادي وكل شيء قريب عند الله. هاد الصباح يعني كما تتشوفوا اليوم السبت 21 شتنبر 2024. قنطرة واد درعا مباشرة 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 يا أخي. وتحية كبيرة كاع لكل المتتبعين الأوفياء اللي معنا في هذا النقل الحيوي المباشر. وكما قال لك السي اليماني، مشكورة السلطات اللي البارح قامت مجهودات جبارة. تحية كبيرة الاخوان ديال الامن، القوات المساعدة، الدراك، الوقاية المدنية، الاخوان ديالنا ديال العمال، النظافة للجميع. يعني ما شاء الله مباشرة من واد درعا هذا الصباح اليوم السبت 21 شتنبر 2024. والصور أبلغ من التعبير. يعني ما شاء الله ولا تقنطوا من رحمة الله. الإخوان بارطاجيو، الإخوان بارطاجيو. وتحية كبيرة كاع لكل المتتبعين. إخوان بارطاجيو هاد النعم، هاد النعم وهاد الخيرات ديال سيدي ربي، بارطاجيو.